السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بحضراتكم في فيديو جديد، والنهارده معانا كوردلس انجل جريندر دي جي اي 455 ار تي جي. ده صاروخ 4.5 بوصة بيشتغل بالبطارية، وبقدر استخدمه في تجليخ وصنفرة الأحجار والمعادن وقصها بدون مياه. وقدرة الجهاز اللي معانا النهارده 18 فولت 5 أمبير، وعندنا السرعة بدون حمل بتصل إلى 8500 دورة في الدقيقة. وزن الجهاز اللي معانا النهارده 2500 جرام. ومن ضمن المواصفات اللي بيتميز بيها الجهاز اللي معانا النهارده انه بيبدأ بداية سلسة وبداية ناعمة، وعندنا طبعا بادل سويتش، وعندنا بي ال موتور، وعندنا تكنولوجيا الاكس بي تي، وعندنا تكنولوجيا الاي اف تي، وعندنا تكنولوجيا الاي دي تي. كل دي مواصفات موجودة في الجهاز اللي معانا النهارده. ومن ضمن الملحقات اللي بتيجي مع الجهاز اللي معانا النهارده، بيجي في شنطه بالشكل ده، وعندنا 2 بطاريه وشاحن، وكمان عندنا المفتاح اللي بفك واربط بيه الريشه، وعندنا مقبض جانبي زي ما حضراتكم شايفين، وعندنا كفر الحمايه بيجي بالشكل ده. خلينا بقى نشغل جهازنا كده مع بعض ونشوف. بداية سلسة وبداية ناعمة جدا. وده طبعا البادل سويتش او المفتاح المجدافي. وعندنا خاصية اعادة منع التشغيل، يعني انا مجرد ما هشيل الجهاز فطبعا هتشيله من هنا، في الحالة دي هتضغط على المفتاح فهيشتغل، لا مش هيشتغل، هنا حماية، لازم طبعا تفتح اللوك مع المفتاح وتبتدي تضغط على الزرار مع الاف، وبعد كده بيشتغل معاك الصاروخ. فصاروخ قوي جدا زي ما حضراتكم شايفين. عندنا تكنولوجيا الحماية من الأتربة والسوائل، والجهاز مقفل بشكل محكم زي ما حضراتكم شايفين، وعندنا طبقة من الرابر لمزيد من التحكم والراحة. وعندنا زي ما حضراتكم على الجانبين فلتر لالتقاط الأتربة والصوف وأي شيء ممكن يدخل للموتور من الداخل. فجهاز طبعا تقدر تستخدمه في الأجواء الخارجية بفضل التكنولوجيا الاكستريم بروتكشن تكنولوجي، او تكنولوجيا الحمايه الفائقه من الاتربه والسوائل. كمان عندنا تكنولوجيا الاي اف تي، دي بيسموها اكتف فيدباك سينسنج تكنولوجي، او تقنيه استشعار ردود الافعال النشطه. ودي وظيفه ذكيه بتقوم طبعا بحمايه العامل من خطر الارتداد الى الخلف، وكمان بتقوم بفصل الاداء تماما في حاله انخفاض مفاجئ في سرعه الجهاز بشكل مفاجئ، طبعا لحمايه المستخدم. وكمان عندنا تكنولوجيا اللي هي بيسموها اوتوماتيك تورك درايف تكنولوجي، ودي بيسموها تقنيه عزم الدوران العالي. في حالة العزم، لما يكون العزم قليل، هنا بتكون سرعة الجهاز عالية. وفي حالة العزم لما يكون طبعا حصل حمل على الجهاز، هنا بتشتغل تقنية عزم الدوران العالي. فبتشتغل طبعا طبقا لظروف العمل وطبقا لظروف التحميل على الجهاز. لو كان يعني الجهاز الحمل اللي عليه خفيف، فبالتالي هيكون عدد الدورات سريع. ولو كان الحمل تقيل على الجهاز اثناء الشغل، ممكن بيقابلك اثناء القطع مكان صلب او حاجه صلبه. في الحاله دي طبعا بتشتغل تقنيه عزم الدوران العالي طبعا لاعطائك يعني عمليه قص مثاليه. بكده بنكون انتهينا من الفيديو بتاعنا. اتمنى يكون الفيديو عجبكم. ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير وسبسكرايب، وتفعلوا الجرس علشان يوصلكم كل جديد. انتظرونا في فيديو جديد ومعدة جديدة ومعلومة جديدة في الفيديو القادم ان شاء الله. اشوفكم على خير.